أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النصر. إذا جاء نصر الله. إذا جاء نصر الله والفتح. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره. فسبح بحمد ربك واستغفره. إنه كان توابا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.